السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميز في الفيديو الجديد، فيديو رقم 36 بارتي 36 من سلسلة شروحات المادة ديال ستاتستيك ديال السيمستر 1. في هذا الفيديو هذا هو الابيزود الثاني ديال لي مومون اي لي بارامتر دو فورم اسيمتري اي ابلاتيسمون. في الفيديو الأول الابيزود الأول شفنا لي مومون، عرفنا كيفاش كنحسبوا لي مومون نون سونتري اي لي مومون سونتري. دابا غنشوفوا لي بارامتر دو فورم اللي هما لا سيمتري اي لابلاتيسمون. دونك غنبداو اول حاجه بلا سيمتري، يعني الكوفيسيون دا سيمتري. كيفاش كنعرف لا سيمتري؟ لا سيمتري هي التناسق. دونك لا ديستريبيسيون دي فالور اي سيمتريك سي لو بوليغون دو فريكونس اي سيمتريك. امتى كنقولوا ان واحد لا ديستريبيسيون سيمتريك؟ كنقولوا لا ديستريبيسيون سيمتريك الا كان لو بوليغون دو فريكونس، راه شفنا في الريبريزونطاسيون غرافيك كيكون سيمتريك، يكون الشكل ديالو على هكا سيمتريك بهذا الشكل هذا سيمتريك. دونك امتى كيكون سيمتريك؟ كيكون سيمتريك الا كان لو مود كيساوي لا ميديان كيساوي لا موين اريثميتيك. لو مود كيساوي لا ميديان كيساوي لا موين اريثميتيك. في هذا لوكا كيكون عندنا هاد لا ديستريبيسيون سيمتريك. دوكا اللي كاينه لا ديستريبيسيون دي فالور ديسيمتريك ا غوش، ولا كنسموها اسيمتريك ا غوش ولا اسيمتريك ا droite. دونك لا ديستريبيسيون دي فالور اي ديسيمتريك ا droite، هذا الشكل هذا كيكون بحال هكا. هذا البوليغون تيجينا بحال هذا الشكل هذا اسيمتريك ا droite ولا ديسيمتريك ا droite، بحال اسيمتريك بحال ديسيمتريك. دونك امتى كيكون ديسيمتريك ولا اسيمتريك ا droite؟ الا كان لو موين اريثميتيك اكبر من لا ميديان ولا ميديان اكبر من لو مود. هذا هو ديسيمتريك ا droite ولا اسيمتريك ا droite. لوكا الثانيه اللي بقات هو لا ديستريبيسيون دو فالور اي ديسيمتريك ا غوش. في لا غوش ديسيمتريك، لا سيمتريك كاينه في لا غوش. دونك اسيمتريك ا غوش. دونك امتى كيكون اسيمتريك ولا ديسيمتريك ا غوش؟ الا كان لو مود اكبر من لا ميديان واكبر من لا موين اريثميتيك. دونك هادو هما لي 3 فورم اللي كاينين في لا سيمتري. اما كيكون سيمتريك ولا كيكون ديسيمتريك ا droite ولا كيكون ديسيمتريك ا غوش. دونك غنشوفوا دابا كيفاش كنبينوا النوع ديال لا سيمتري ولا لو فورم. دونك عن طريق لا ميزور دو سيمتري. دونك بوغ لا ميزور دو سيمتري عندنا عندنا ثلاثه ديال الطرق. عندنا الكوفيسيون دو سيمتري دو بيرسون، الكوفيسيون دو سيمتري دو يول، اي كوفيسيون دو سيمتري دو فيشر. دونك هادو هما ثلاث الحالات اللي كاينين. نشوفوا لو كوفيسيون دو سيمتري دو بيرسون. الكوفيسيون دو سيمتري دو بيرسون ولا ممكن ان نرمزوا ليه بحال هكا سيمتري دو بيرسون، ممكن نسموه اس بي ولا نسموه بيتا 1 بحال اس بي ولا بيتا 1. دونك اش كيساوي؟ هو 3 في اكس بار الموين اريثميتيك ناقص هذا لا ميديان، ناقص لا ميديان على لي كارتيب. ولا ممكن علاقه اخرى، هاد سيمتري دو بيرسون كيساوي اكس بار ناقص لو مود على لي كارتيب. حتى هادي علاقه مهمه. هاد العلاقه ولا هاد العلاقه بحال اللي بغيتو. دونك في الانتربريتاسيون الا لقينا هاد لا سيمتري دو بيرسون، هاد كوفيسيون دو بيرسون لقينا اصغر من صفر يعني سالب، كنقولوا لا ديستريبيسيون اي ديسيمتريك ا غوش. ديسيمتريك ا غوش. الا لقيناها كيساوي صفر ديستريبيسيون سيمتريك. الا لقيناها اكبر من صفر موجب ديستريبيسيون ديسيمتريك ا droite. دابا الطريقه الثانيه هو الكوفيسيون دو سيمتري دو يول. كوفيسيون دو سيمتري دو يول ولا ممكن تسموه سيمتري دو يول هكا اس اغريك. ولا هذا اش كيساوي؟ هو كي 3 الكارتيل زائد كي 1. هادو لي كارتيل ديجا شفناهم. كي 3 زائد كي 1 ناقص 2 كي 2 على كي 3 ناقص كي 1. دونك بور لا سيمتري دو يول الى لقينا هاد السيمتري هاد السيمتري دو يول محصور بين ناقص 1 وصفر، كنقولوا لا ديستريبيسيون ديسيمتريك ا غوش. الى لقيناها كتساوي صفر ديستريبيسيون سيمتريك. الى لقيناها محصوره بين صفر و1 كنقولوا لا ديستريبيسيون ديسيمتريك ا droite. دابا نشوفوا الطريقه الثانيه هو لو كوفيسيون دا سيمتري دو فيشر. دونك سيمتري دو فيشر هو ممكن نرمزوا ليه هكا ولا نرمزوا ليه هذا الرمز هذا. واش كيساوي؟ هاد اي 3
هذا M3 هو لو مومون سونطري دوردر 3. لو مومون سونطري دوردر 3 اش كيساوي هاد اي 3 هذا؟ ولا ممكن كنرمزوا ليه بحال هكا، بحال درتو هذا ولا درتو هذا. انا ديجا شرحتو لكم، هو واحد على n لا سوماسيون دو ان اي في اكس اي ناقص اكس بار أس 3. هذا هو هذا ام 3 لو مون سونطري دوردر 3. راه في الفيديو الماضي شرحتو لكم. هذا شنو هو؟ هذا ايكارتيب، هذا ليكارتيب أس 3. يعني غنحسبوا ليكارتيب ونديروا ليه أس 3. ونحسبوا الكوفيسيون داسيمتري دو فيشر. دونك بور فيشر الى لقينا هاد الكوفيسيون داسيمتري دو فيشر نيجاتيف كتعني ديستريبيسيون ديسيمتريك ا غوش. الى لقينا اسيمتري دو فيشر نول ايكال ا زيرو ديستريبيسيون سيمتريك. الى لقينا اكبر مسافه ديستريبيسيون سيمتريك ا دوات. دونك هادي 3. هادو هما لي 3 ميثود باش كنعرفوا لا ميزور داسيمتري. دابا نشوفوا لو كوفيسيون دابلاتيسمون. دونك شفنا لا سيمتري، دابا نشوفوا لابلاتيسمون. لابلاتيسمون يعني التسطح. لابلاتيسمون فيها 3 فورم. اما كيكون هذا بلاتي كريتيك ولا كيسمى ايبر نورمال، كنسموه ايبر نورمال. ايبر نورمال هو هذا الشكل هذا هكا. نورمال هو هذا اللي فوق نورمال. اي ايبر نورمال كثر من نورمال هو هذا الفوقاني. هذا لابلاتيسمون يعني التسطح. دونك كيفاش كنعرف لابلاتيسمون؟ كيفاش نعرف واش ايبر نورمال ولا نورمال ولا ايبر نورمال؟ كيفاش نعرفوا ايبو نورمال ولا نورمال ولا ايبر نورمال؟ هنا كنخدموا بدو ميثود. كاين لو كويفيسيون دابلاتيسمون دو بيرسون. لو كويفيسيون دابلاتيسمون دو بيرسون هو كويفيسيون المهم بلاتيسمون دو بيرسون، نقدروا نسموه عاد بي لي بي ولا بيتا 2. هو هذا لو مومون سونطري دوردر 4. كيساوي لو مومون سونطري دوردر 4 هو واحد على ان لا سوماسيون دو ان اي فوا اكس اي ناقص اكس بار أس 4. وهذا راه ليكارتيب أس 4. نشدو ليكارتيب نديرو له أس 4. دونك كيفاش لانتربريتاسيون؟ اللي لقينا هاد لو كوفيسيون دابلاتيسمون دو بيرسون كبر من 3 كنقولوا لها كورب ايبر نورمال يعني هذا الشكل الاول. الا لقينا كيساوي 3 كورب نورمال هذا الشكل الثاني. الا لقينا اصغر من 3 كورب ايبو نورمال هذا الشكل هذا. وكاين كوفيسيون اخرى باش نحسبوا لابلاتيسمون هو لابلاتيسمون دو فيشر. بلاتيسمون دو فيشر. دونك لابلاتيسمون دو فيشر اش كيساوي؟ هو نيت هاد لو مومون دوردر 4 على ليكارتيب 4 ناقص 3 ناقص 3. غير فيشر في الانتربريتاسيون ديالو نبدل على هذا. قال لنا الا كان يجي مثلا حسبنا امتى كيكون ايبر نورمال بور فيشر. كيكون ايبر نورمال في بور فيشر الا حسبنا بلاتيسمون دو فيشر لقيناها كبر من الصفر راه ايبر نورمال. الا لقينا حسبنا بلاتيسمون دو فيشر لقيناها كتساوي صفر راه نورمال. الا حسبنا لابلاتيسمون دو فيشر لقيناها نيجاتيف راه ايبو نورمال. دابا غنحاول انني نخدم معكم واحد الاكزرسيس سامبل باش نطبقوا هاد العلاقات. اكزرسيس المهم غنشدو واحد طابلو ستاتيستيك سامبل. طابلو ستاتيستيك سامبل. دونك عندنا اكس اي، عندنا هنا ليفيكتيف ان اي. دونك عندنا القيم ديال اكس اي عندنا 50 150 250 وهذا توتال. دونك القيم ديال اي عندنا 3 5 2 10. دونك لي كيستيون هو ميزوري لا سيمتري اي لابلاتيسمون. دونك انا ديجا درت لي كالكول خرج ليا في لو موين اريتميتيك اكس بار كيساوي 140. اكس بار راه ديجا عرف وريتكم كيفاش كنحسبوا الاكس بار. لي كارتيب تا راه ديجا درنا العلاقه ديال لي كارتيب خرجنا فيه 70.
لو مومون سونطري دوردر 3 راه ديجا وريتكم العلاقه ديالو، خرجت لنا فيه 48,000. الفاريونس دو اكس، الفار دو اكس، الفار دو اكس خرجت لنا 4900. الفار دو اكس هو الجذر ديال لي كارتيب، هو الجذر ديال الفار دو اكس. خرج لينا في لو مومون سونطري دوردر 4 خرجنا فيه 4,897,000. نتوما راه هاد العلاقات راه وريتكم كيفاش كنحسبوا، راه خدمناهم. وخرج لينا في لي كارتيب أس 3 غنحتاجو، يعني غنديرو لي كارتيب أس 3 وهاد 70 هادي غندير لها أس 3، خرجت ليا فيها 343,000. ولي كارتيب أس 4 خرجت لينا فيها 24، خرجت لينا فيها 24 مليون و 10,000. 20 مليون و 10,000. دونك هادو هما القيم اللي نحتاجو. ايضا حسبنا لو مود خرجنا فيه 5. لا ميديان خرجتنا فيه 100، لو مود خرجنا فيه 50 عفوا. لا ميديان كي واحد خرجنا فيه 50، كي 3 خرجتنا فيه 150. لا ميديان راه هو نفسه كيدو، هادي راه معروفه، لا ميديان هو نفسه كيدو. دونك ابخي نحسبوا لي كوفيسيون دو سيميتري. نبداو بالسيميتري. دونك نبداو اول حاجه بالسيميتري دو، نبداو بلا سيميتري دو بيرسون. لا سيميتري دو بيرسون، نبداو بالسيميتري دو بيرسون. سيميتري دو بيرسون قلنا واحده من هاد العلاقات اللي يعجبكم تخدموا بلو مود لا ميديان. دونك هو اكس بار، نخدموا بلو مود اكس بار ناقص لو مود على لي كارتيب. لو موين اريتميتيك خرجت لنا فيه 140 ناقص 50. لي كارتيب خرج لنا فيه 70. جو نحسبوا هاد العلاقه هادي. دونك 140 ناقص 140 ناقص 50 90 مقسوم على 70. دونك خرج لي 1.28. 1 ناقص 28 دونك كتساوي 1 ناقص 28. دونك اش كتلاحظوا هادي اكبر من صفر بوغ بيرسون، يعني لا سيميتري اكبر من صفر. دونك ديستريبيسيون دي سيميتريك ادوات. سبو ديال فيشر. فيشر هو لو مومون سونطري دوردر 3 على لي كارتيب أس 3. لو مومون سونطري دوردر 3 خرجت لنا فيه 48,000. نقسموه على لي كارتيب أس 3. لي كارتيب أس 3 حسبنا قلنا 343,000. إلا حسبنا غنلقاو فيها 0.13. دونك بوغ فيشر هذا راه اقل من صفر. دونك بوغ فيشر، هو فيشر هذا اقل من صفر، هذا اكبر عفوا من الصفر. 0.13 اكبر من الصفر. دونك هذه ديستريبيسيون دي سيميتريك ادغوات، راه بحال ايور نفس التطبيق من تا ايور خرجت لنا موجبه تاع اكبر من صفر. دي سيميتريك اغوش ادغوات، هي دي سيميتريك ادغوات اكبر من صفر بوغ فيشر. دابا نخدمو بديال يول، سيميتري دو يول. سيميتري دو يول قلنا كنشدو كي 3 بلس كي 1. دونك عندنا كي 3 بلس كي 1 ناقص جوج كي 2 على كي 3 موان كي 1. راه كلشي عندنا. كي 3 عندنا كتساوي 150. 150 بلس كي 1 50 ناقص جوج
مضروبة 150 مقسوم على كي 3 بلس 1 يعني 150 ناقص 50. دونك إلا جينا حسبناها تخرج لنا ناقص 1. دونك ناقص 1. شوفوا لانتربريتاسيون دو يول. دونك إلا كانت تساوي ناقص 1 دونك ديستريبيسيون ديسيمتريك اغوش. ديستريبيسيون ديسيمتريك اغوش. دونك هذا هما. دونك نمشيو لابلاتيسمون نخدمو لابلاتيسمون ديال بلاتيسمون دو بيرسون. لابلاتيسمون دو بيرسون قلنا هو لو مومون سونتري دوردر 4 على ليكار تيب أس 4. المومون سونتري دوردر 4 راه حسبناها هو وهذا الرقم هذا 4,897,000 وليكار تيب 24,010,000. دونك إلا شدينا هذه مقسوم على هذه يخرج لنا كيساوي 2.96. دونك 2.96 أكبر عفوا هي أصغر من 3. دونك هي أصغر من 3. أصغر من 3 لأن بوغ بيرسون إلا كانت أصغر من 3 كتكون كورب إيبو نورمال. دونك هذا كورب إيبو نورمال. إلا جينا نحسبو ديال فيشر راه نفسه شد نفس هاد العلاقة هذه ديال اليول هذه ديال بيرسون يعني لو مومون سونتري دوردر 4 على ليكار تيب أس 4 ونقص منها 3. حنا ديجا حسبنا هذا 2.96. دونك غنديرو ناقص 3. دونك تساوي ناقص 0.96. دونك كيفاش دايره الاشاره ديال هذه الاشاره ديالها سالبه. دونك بوغ هذا الا كانت سالبه كيكون واحد لا كوب ايبو نورمال نفس الانتربريتاسيون. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون هذه اللي شرحت لكم دابا فيها لي بارامتر دو فورم وساليناهم دابا. ان شاء الله نحاول اني نزيد حوايج اخرى في الستاتستيك دي زيكزارسيس ان شاء الله يكون اكثر سواء دي زيكزام عاديين ولا دي كي سي ام.